يعطيكم العافية. نعم. البقية بحياتكم. لا استنى استنى، ان شاء الله الله يلعن روحك على روح بشار. مبروك عليكم فتى انيسة، ما في داعي اقول لك العمر الك وما. اسمع، اذا بتسب هلا برفع عليك دعوه. اذا بتسب يا حمار، اذا بتسب يا حمار، اسمع اسمع اسمع، امك مش دخلني بامك، انا ما دخلني بامك. اسمع لاقول لك، الحمار بشار حيطلع يخطب بموت امه ولا حيدفنها على السكاتي؟ لانه ما في ولا كلب حيعوي عليها، ولا كلب حيعوي عليها لامه لانيسه. قالت له مين ابوه اما تموت؟ ما قالت له، اكيد ماتت ودفنت السر، ما قالت له. يخرب بيتها شو جحشه، يخرب بيتها ما اجحشها. شو وين سكتت لك جحش يا قصر الجمهوري؟ لك يا حمار، لك ما قالت له ابن مين ما تموت؟ ما قالت له ابن صلاح جديد ولا ابن حافظ؟ سكر. الو. الو. ايوه، ممكن احكي مع الاستاذ بسام؟ مين عم يحكي؟ بدي استاذ بسام وابو عبد الله لو سمحت. مين عم يحكي؟ ليه؟ ما احكيك من القرداحه، ما احكيك من القرداحه، معك السيدة اماني. اهلا وسهلا فيك، اهلا وسهلا. بس اهلا وسهلا. ما خبر كل الشام، ما خبر كل القصة صحيحه، الخبر صحيح يا سيدي؟ ما اتصل انه توفت السيدة انيسة؟ احكيك من قرد. ايه طبعا، ايه. الله يرحمها. اعلنوا رسميا، اعلنوا. ايه امتين اعلنوا؟ نحن مطفية الكهرباء عنا سيدي، مطفية الكهرباء عنا، مش شايفين شيء. والله ايه اعلنوا من المساء، ايه والله من تقريبا من شيء 6 7 ساعات تقريبا. طب في عزا، فينا نروح نعزي؟ عاملين عزا بالقرداحة يعني ولا؟ والله ما بعرف، ما عندي اي فكرة. ما قالوا لي نتصل بحضرتك، حضرتك سيد بسام ابو عبد الله، يعني انت تاج راسنا وكبيرنا كمان. تسلمي لي خليليات، والله ما عندي اي فكرة. ان شاء الله يعني بكره نستفسر ونشوف شو الوضع تاعك. يعني في يعني الجنازة بكره بعد بكره ولا ما عندك علم؟ ما حاول اتصل بالقصر الجمهوري، ما حاول اتصل بالقصر الجمهوري. ما عندي علم، صعب حدا يجاوبك عليك، اصلا بتعرف في الاجواء وكذا صعب. بس تأكد الخبر يعني، ما لأنه فكرته بس خبر بالفيسبوك يعني، بس تأكد الخبر أذاعوه. لا لا، أعلنوه على التلفزيون وعلى أعلنوا على التلفزيون. يعني شو بدي أقول لك، يعني مصاب كبير يا أستاذ بسام، أستاذ مصابنا كبير كثير بفقدان الغالية. الله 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 يرحمه. بس يعني نحن اللي بيصبرنا إنه سيادة الدكتور بشار الأسد باقي، وباقي شوكي بحلقهم كلهم. ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله الله ياخذك وياخذه ان شاء الله، عقباله وعقبالك. ايه نعم. الله يلعن روحك على روحك. خلاص خلاص، انت على الهوا، انت على الهوا يا حيوان، يا حيوان، انت على الهوا يا حيوان، على الهوا عم يسمعوك. لك مو حلو تتبهدل، يخرب بيتك شو جحش. العمى هي ثالث مرة بحكي معك، لك حيوان، لك قل له لبشار الكلب جايين ندعس عليك بقلب القرداحة. مبروك عليكي. كان معكم بسام ابو عبد الله. سعد اوقاتك حبيبتي. يا هلا. سعد اوقاتك سيدي سوزان نجم الدين. ما احكيكي حبيبتي من طرطوس. اهلا وسهلا. حبيبة قلبي، حابين بس ننسق معك مشان موضوع العزاء ما نقوم فيه بالقرداحة. العزاء بالقرداحة؟ بالقرداحة للسيدة السيدة الأولى السيدة أنيسة مخلوف، حنقوم فيه بإذن الله مع كل نساء سوريا، وأنت حتكوني معنا بإذن الله من المشرفين يعني أنت. إن شاء الله. أكيد أكيد يا حبيبتي. أي يوم هو؟ ما ندرس هلا الوقت والزمان، بس يعني على الأغلب بعد بكرة، بكرة الدفن، وبعد بكرة حنكون كلياتنا بعزا كبير، حنقوم بالقرداحة كلياتنا. وما بعرف مين بتقولي للسيدة سلاف فواخرجة للكل. أنا بعد بكرة ماني هون، أنا أي ساعة العزا؟ طب بكرة فيكي تجي سيدة سوزان؟ بكرة فيني اجي لوين؟ على القرداحة، ما هو كله بالقرداحة بكرة. ايه بس العزا امتى؟ العزا لما ان شاء الله بناخده فيكي وببشار الاسد يا سوزان يا نجم الدين، وان شاء الله الله بيلحقك بأنيسة مخلوفة تاني مرة بدعس عليكي. انا عم بعزيكم واحد واحد يا كلاب، واحد واحد عم عزيكم انا. فهمتي؟ يعني لا لا لا، انا حضل دعسي عليكي، حضل دعسي عليكي انا. هذا بيشمت بالموت يا حبيبي. اي موت؟ ان شاء الله الله ياخذك وياخذ بشار بأنيسة، بأنيسة، يلعن ابوكي على ابو انيسة، يلعن ابوكي على ابو انيسة، على ابو بشار. قال بيشمت بالموت، قال يبعث لك حمى انت وانيسه يا كلبه. وكان معكم سوزان نجم الدين. كوكتيل عزا، كوكتيل. معالي الوزير، ليه سكرت الخط؟ مين عم بيحكي معي؟ أنا عم بحكي معك، مو حضرتك معالي الوزير حسان النوري؟ عم بحكي معك مكتب القرداحة. مو لهجة مكتب القرداحة. يعني لازم قاقي واقول لك يلعن روحك على روح أنيسة، لازم اقول لك يلعن روحك على روح أنيسة لحتى قاقي لك، لحتى تصدقني تضرب أنت وأنيسة. طالع تعزي ولا؟ ما بدي يطلع يعزي. مو لهجة بيت القرداحة، مكتب القرداحة بقاقوا، لأنه أنا ما بقاقي. اي والله بعرف قاقي أحسن منهم. معالي وزير الإعلام، مساء الخير. اهلا. ان شاء الله عقبالك يا رب انت وبشار الاسد، الله ياخذك انت وانيسه وبشار الاسد يوم واحد. سكر وزير الاعلام.